من بعد ما خدمنا la première partie ديال les amortissements واللي شفنا فيها des généralités à savoir la définition d'amortissement, son rôle, ses formules et ses types. وخدمنا l'amortissement constant à travers 3 cas. Le premier et le deuxième concernent l'acquisition d'immobilisation au début et au cours de l'exercice. Le troisième concerne la cession des immobilisations amortissables. Où je fais exactement les écritures liquides le cours de l'amortissement. من بعد ما درنا لو تريتمون ديال هاد لي زيليمون غادي ندوزو l'amortissement dégressif وغادي نشوفو فيه son principe, le calcul et une application et فيها حتى هي deux cas, l'acquisition de l'immobilisation au début et au cours de l'exercice. Commençons alors par le premier point, le principe de l'amortissement dégressif. Alors, un rappel. L'amortissement constant هو فاش كتبقى l'annuité في كاع la durée probable d'utilisation la durée de vie كتبقى ديك l'annuité متساويه يعني العام الاول بحال العام الثاني بحال العام الثالث etc. هنايا le contraire. Dans ce système d'origine fiscale, l'amortissement est décroissant. يعني les annuités كيكونوا plus fort au départ يعني كنبدا بين annuité اللي كبيره وغدا وكتنقص العكس ديال داكشي اللي كنا كنديرو في l'amortissement constant. دونك هذه هي لا ديفيرونس اللي كاينه وغادي يكون عندنا بالتالي une différence في لو كالكول. alors هاد l'amortissement بدينا كنخدموا به من 1994 وبالنسبه لي زيليمون اللي ما كنديروش عليهم l'amortissement dégressif هما les mobilisations en non-valeur, les constructions et les voitures personnelles. بالنسبه لهاد l'amortissement dégressif علاش كنديروه حيت on estime que la valeur ديال les mobilisations كتنقص في العامين الاولين اكثر من العامين اللي من بعد. ماشي ما كنقولش راه غادي تبقى تنقص كل عام نفس لا فالور غتبقى تهبط بنفس لو بورسونتاج كنقول لا كل العام الاول غادي نخسر فيه لا فالور ديال ديك لا ماشين اكثر من داكشي اللي غادي نخسر في لا فالور في العام الثاني اكسيتيرا. بالنسبه لو كالكول عندنا لو تو ديغريسيف ايغال لو تو كونستانت فوا لو كويفيسيون. لو تو كونستانت كيما قلنا في لا فيديو اللي داز كيساوي 100 divisé sur n اللي هي la durée de vie de l'immobilisation. Le coefficient هو كيتحسب على حسب هاد la durée. إلا كانت entre 3 et 4 ans كيكون في le coefficient 1,5. إلا كانت entre 5 et 6 ans كيكون فيه 2. إلا كانت plus de 6 ans كيكون فيه 3. بالنسبة لانويتي d'amortissement, l'annuité dégressive كتساوي la peine au début de l'exercice fois le taux dégressif. ماشي كما كنا كنديرو في l'amortissement constant فاش كنا كنديرو لا فالور دوريجين فوا لو طو. هنا ديما كنحسبوا لا فينا في كل عام يعني لا فينا كتبدل او لانويتي كتبدل. بالنسبه لا فينا كتساوي لا فالور دوريجين موال الكومول. لا فالور دوريجين قلنا هي لو كو داكيزيسيون اللي كيكون فيه لو بري داكيزيسيون بلس لي فري اكسسوار. و لو كومول دامورتيسمون هو لا سوم دي انويتي. هادشي كامل بغيت ندير لكم ان رابيل باش نخدموا لابليكاسيون نفهموا. دونك ندوزو ديريكتومون لابليكاسيون وان شاء الله غادي تفهموا كاع هاد لي زيليمون. نبداو بلو بروميير كا immobilisation acquise au début de l'exercice. Le 28/1/2008, l'entreprise Lidslum Eco a acquis un camion pour un montant TTC de 480 000 dirhams. Durée d'utilisation 5 ans. L'entreprise applique le procédé d'amortissement dégressif. Alors, calculer le taux constant, le taux dégressif et établir le plan d'amortissement de cette immobilisation. Donc, غادي نمشيو وغادي نجاوبوا ensemble على l'exercice. Donc, كما قلت لكم أول حاجة كنبداو بها هي les informations. Donc, كنبداو بلا date d'entrée اللي هي le 28/1/2018. غادي ندوز لا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين وخصنا نرد البال انها محسوبه عندي بالتي تي سي. دونك هي 480,000 درهم. دونك غادي نجي لحداها ديريكتومون وغادي ندير لوغ تاكس وانا كنخدمها باش ما ننساش
نحسبها ونمشي نحسب في الاخر كل شيء بهذا لو تي تي سي. المهم راه باينه. المهم نوريكم نفكركم لو تاكس ايغال 480 sur 1,2 تي تي سي على 1,2. مزيان. دونك غندير هنا ان اللي هي لا دوري d'utilisation 5 ans. وغادي نمشي باش نجاوب على لي كيسيون. دونك لا بروميير كيسيون هي لوتو كونستون. دونك لوتو كونستون كيما قلنا كيساوي 100 divisé sur n اللي هي 5 في هاد لو كا هي 20 باش يعطيني ان بورسونتاج غادي نقسمو على 100. بورسونتاج صافي 20%. غادي ندوز لا دوزيام كيسيون اللي هي لوتو ديغريسيف. غادي نحط قدامي هاد لو طابلو. دونك انا كنخدم معكم كيما خصكم تخدموا في بغويون، تحطوا قدامكم هاد لو طابلو وغادي نديرو لوتو ديغريسيف ايكال ا اوتو كونستون فوا عندي هنا 50 دونك فوا لو كوفيسيون اللي هو 2 صافي 40%. دوزو دابا لو بلان d'amortissement. دونك نعمرو اونصامبل. هنا كنديرو لي زاني ابري كنديرو لا فينا والديبي ليكسيرسيس. من بعد كنمشيو للوطو. لوطو كنقسموه على 3 اللي هما اولا ديغريسيف ابري لوطو كونستون ومن بعد كنديرو لوطو ا روتونير واللي كيكون لوطو اللي كبير في هاد لي دو. من بعد كنمشيو لا نويتي ou après كندوزو le cumul d'amortissement et finalement la veine fin d'exercice. مزيان. بالنسبه لي زاني هنا ما عندناش مشكل بلس بويسك لو بيان كان عندي العام كامل دونك ما عندي حتى شي اشكال. دونك غادي ندير 28 كامله لو 29 تنكمل دوك 5 ans اللي عندي كوم année d'utilisation. سي بون. بالنسبه لافينا قلنا هي 400,000. لافينا دي ديكسيرسيس ديال 2008 كتكون هي لا فالور دوريجين اور تاكس اللي هي 400,000 درهم. مزيان. بالنسبه للديكريسيف هو 40% واللي تيبقى عندي ما كيتبدلش في هاد لي زاني. بالنسبه لو كونستون ديال لا بروميير اني فهو نيت اللي حسبنا هنايا 20%. الوغ لو تو ا روتونير غادي يكون هو اللي كبير في هاد لي دو اللي هو 40% في هاد لو كا. وديما تيكون عندي في لا بروميير اني دوزيام اني راه كناخدو ديما لو ديغريسيف. غير باش تاكد هاد لافورماسيون كنقول لك ماشي باش ديرها اوتوماتيكمون ولكن باش تشوف كيك ما غلطتي في الحساب. بروميير اني دوزيام اني كيكون ديغريسيف. تروازيام اني سا ديبون غالبا ديغريسيف ولكن سا ديبون. بون بالنسبه لوطو روتونير في هاد لو كا غادي يكون هو ديغريسيف. الوغ نجيو نحسبوا لا نويتي. لا نويتي قلنا كتساوي هي لا فينا فوا لوطو روتونير فوا شحال دوزات عندي هاد لي موبيليزاسيون من شهر في هاد العام. في هاد العام دوزات عندي العام كامل اذا غندير 12 sur 12. فوالا هذه هي لا نويتي. غادي نجي ندير الكومول. الكومول في هاد الحاله كيساوي غير لا نويتي الاولى بوحدها. لا فينا كتساوي لا فينا ديبي ديك الاكسرسيس موان لا نويتي. وممكن نحسبوها كذلك بلا فالور دوريجين موان الكومول. في هاد لو كا بحال دونك باينين غنديروها في لو كا تاني باش تفهموا. دونك هنايا لا فينا ديبي ديكسيرسيس هي نيت لا فينا فان ديكسيرسيس. بالنسبه لوطو كونستون هنايا كيساوي لينا 100 sur هنايا كنديرو شحال بقى عندي. داز عندي واحد العام يعني من 5 حيد عام يعني بقات عندي 4 دونك كندير 100 sur 4 كتعطيني 25%. كما قلنا هنا في لي دو زاني الاولين ديما تيكون عندي
le dégressif. مزيان. Donc l'annuité حسبوها بنفس الطريقة. La veine à début d'exercice fois le taux à retenir fois 2 sur 12. Donc بالنسبة للكيميل غادي يكون هو l'annuité plus الكيميل ديال العام اللي قبل. لا فين هنا فين غادي يبان لكم هذيك لا رومارك اللي قلت لا فين فان ديكسيرسيس غادي تساوي يا اما لا فين ديال هذا العام موان لانويتي يا اما لا فالور دوريجين اللي هي لا فين ديال العام الاول موان لو كومول دامورتيسمون. مزيان نعرفوا كاع لي فورميل اللي كاينين باش نستعملوهم على حسب لي زانفورماسيون اللي عندنا. دونك هذا غيبقى توجور لا ميم شوز. هنايا كما قلت كنبقاو نقصوا العيمان اللي دازو، يعني دابا داز 2 ans يعني غتبقى عندي 3 صافي 33%. دونك توجور غيبقى عندنا الديكريسيف هو اللي كبر. ندوزو لانويتي سي لا فينا ديبي د ليكسيرسيس فوا لو طو fois 2 sur 12. Cumul plus annuité plus cumul ديال العام اللي داز. هنا c'est la VNA moins l'annuité, sinon c'est la valeur d'origine moins le cumul. Ça donnera la même chose. نكملوا بنفس الطريقة بالنسبة l'exercice اللي من بعد. الوغ غادي تبقى عندنا هنا سور 2 ودابا غادي يولي هاد لو كونستون هو اللي غالب. علاش؟ حيت كما قلنا في الديغريسيف كنقولوا بلي راه لا فالور ديال لي موبيليزاسيون كتنقص بزاف في العيمان الاولين، يعني ها هي كبيره في الاول لانويتي كبيره وهذا وكتولي اقل من لي زاني اللي قبل. دونك لانويتي باش تبقى هي لا ميم شوز. نمشي بالنسبه للكيمول لا فينا. الا لاحظتوا ما نقدرش نجر هاد لي فورمول حيت اشاك فوا خاصني نحسب لا فينا ديال الاول ديال العام. هنا غيبقى لينا هذا سور 1 ça ferait 100%. دونك هنا غادي ناخد 100%. خصنا ديما هاد لي زيليمون هما دي زاستوس اللي نقدر نتاكد بهم. ديما خص في الاخر تبقى عندي 100% حيت بيان سور هاد لا فالور خصها تمشي كامله، وخص هنايا في الاخر تبقى عندي 0 وهنايا تبقى عندي لا ميم فالور دوريجين. هكا كنتاكد انني حسبت مزيان. سينو راه هذه فرصه باش انني كنرجع نعاود لي كالكول ديالي من الاول وكنتاكد فاش درت هاد الغلط. دونك فوالا كملوا بنفس الطريقه. فوالا ها هي عندنا 0 في الاخر يعني فينا فان ديكسيرسيس، يعني لا فالور ديال هاد لي موبيليزاسيون في 2012 ولا في الاخر ديال 2012 ولا 0 والكيمول دامورتيسمون هو 400,000 درهم. فوالا دونك هادشي اللي كاين. ها هي لا كوريكسيون. ندوزو لو دوزيام كا immobilisation acquise en cours d'exercice. شنو هي لا ديفيرونس اللي غتكون عندي هنايا؟ لي موبيليزاسيون في لو كا اللي قبل دوزات عندي في لا بروميير اني العام كامل، هنايا غدوز عندي غير اون بارتي من العام. هذا هو الفرق اللي غادي يكون بالنسبه لي زيليمون الاخرين غيبقاو بحال دونك le 27/11 l'entreprise Letzlon Eco a acquis un camion pour un montant hors taxe de 120,000 dirhams. Durée d'utilisation 5 ans. L'entreprise applique le procédé d'amortissement dégressif. Établir le plan d'amortissement. Donc غادي نمشي غادي نجاوب بنفس الطريقه. غادي نبدا بلا دات دونطري اللي هي لو 27/2011 وغادي نمشي لا فالور دوريجين اللي هي 120,000 hors taxe وغادي نمشي لان اللي هي 5 ans.
قبل ما ندير لو بلان d'amortissement غادي نحسب l'auto constant et l'auto dégressif. Donc l'auto constant, c'est toujours 100 sur 5 et le taux dégressif c'est 20 fois 2 puisqu'on a 5 ans. 5 ans la durée de l'immobilisation. Donc voilà, غادي نمشيو نعمروا لي زاني اللي هما اللي كنا فيهم لا ديفيرونس في هذا ليكسيرسيس. عندنا في 2011 ليموبيليزاسيون دوزات عندي غير 6 موا وماشي العام كامل. هنا غنكملوا تنكملوا ليموبيليزاسيون 5 ans. دونك لا ميم شوز بالنسبه للعام الاخر دوزات عندي غير 6 موا. مزيان. دونك نمشيو لا فينا. لا فينا قلنا ديال العام الاول هي لا فالور دوريجين اور تاكس. بالنسبه لو ديكريسيف فهو 40% وغيبقى عندي بحال في العيمان كاملين. بالنسبه لو تو كونستون هنا غتكون عندنا اون ديفيرونس. غادي نوليو نحسبوه بلي مو. علاش؟ حيت لي مو عندنا هنا مختلفين. دونك غادي نديرو 11 ديفيزي سور غتكون عندنا هذيك لا دوري اللي خص لي موبيليزاسيون دوز. يعني انا يلاه في الاول ديال 2011 وغادي نشوف شحال غدوز عندي هاد لي موبيليزاسيون من موا. هي 5 فوا 12. دونك هي غتعطيني لا ميم شوز هي 20%. دونك انا باش يسهل عليا الحساب ديك لا باز اللي غتبدا تبدل ليا غنبدا نحسبها بوحدها عاد نجي نحسب لو تو كونستون. دونك غادي تعطيني في لا بروميير اني غتعطيني 5 فوا 12 حيت مازال ما دوزات عندي حتى شي حاجه. في لا دوزيام اني غنجي نبدا نحيد داكشي اللي دوزات عندي قبل. دونك هنا غتكون عندي 60 موان هاد 6 موا اللي دوزات عندي قبل غتعطيني 54 وغادي نكمل 54 موان هادي 12 موا اللي دوزات عندي هنايا اكسيتيرا. دونك ان موان. دونك فوالا غادي نجي لوطو كونستون غادي نحسبو كما قلنا هي 12 sur 60 غادي ديفيزي sur 100 باش تعطينا بورسونتاج وغادي تمشي حتى الاخر ديال العام. وهنا غتكون عندي اون ديفيرونس. شنو هي؟ ما غاديش ناخذ 12 موا نقسمها على هاد لي موا بويسك اصلا بقات عندي غير 6 موا. يعني غادي ندير غير 6 ديفيزي سور هاد 6 اللي بقات عندي نقسم لو تو سور 100 هي 100%. دونك فيريفي انه في الاخر ديما كتخرج لكم 100% حيت هذيك لا فينا اللي بقات عندي صافي راه هي اخر بارتي اللي غادي تامورطا في داك العام. سي بيان. الوغ لو تو ا روتونير غادي يكون هنايا هو 40 وغادي يبقى ليا هو 40 حتى لهاد العام. هنا غادي يولي l'amortissement constant هو اللي كبر. دونك فوالا نمشيو لانويتي ايكال لا فينا حتى هنا غتكون اون ديفيرونس فوا لو تو ا روتونير فوا 6 sur 12. علاش 6؟ حيت دوزات عندي هنايا غير 6 موا. فوالا لو كومول غيساوي لنا هو لانويتي لا فينا غتساوي لا فينا ديبي موان la nuitée égale 86. دونك غادي نكملو بنفس الطريقه وغادي نمشيو حتى للاخر حيت هو عاوتاني اللي فيه ان ديفيرونس. دونك نكملو بنفس الطريقه اللي خدمنا بها ليكزيرسيس الاول. la nuitée c'est la veine divisée fois l'auto fois 2 sur 12. Le cumul, c'est l'annuité plus le cumul de l'année précédente. Et la VN fin, c'est la VN début moins l'annuité ou bien la valeur d'origine moins le cumul. Ça
c'est un nombre standard. دونك نجيو لا ديرنيير لين غنكملو بنفس الطريقه، ولكن غادي ننبهكم لواحد الحاجه. دونك هنايا فينا ديبي سي لا فينا فان. هنايا لا نويتي خصنا نعرفو بلي ملي حسبنا بهاد الطريقه درنا 6 sur 6 او عطاتنا 100%، دونك راه غادي نجي ديريكتومون وغادي ندير لا فينا فوا 100 بلا ما غادي نضرب 6 sur 12. غتقولي علاش؟ دونك هنايا فاش كنت كنحسب كنت كندير 12 sur داكشي اللي بقى عندي. دونك الا جيت ندير الطريقه الاخرى غادي ندير بلس 12 sur هاد 6. دونك غتعطيني هي غتعطيني 200%. دونك هنايا ملي غادي نحسب بهاد الطريقه ديال 12 sur 6 وغادي يعطيني 200%، عاد نقدر ندير لا فينا ايكال ندير بلس لا فينا فوا 200% فوا 6 sur 12. هنا الا كنتو باغيين تستعملوا الطريقه اللي كنا كنستعملوا باش ما تلفوش، سينو شفتي راسك حسبتي ودرتي هنايا 100%، دونك راه غادي دير هادي اوتوماتيكمون فوا هادي. علاش؟ هادي بسيطه غير مات وصافي. ملي كنجي ندير هنا نكتبها لكم باش تبان لكم لا فينا دي بي كنضربها في لوطو. هاد لوطو شنو هو 12 sur 6. كنضربها شحال دوزات عندي، دونك غادي نلقى هاد دوزات عندي عاوتاني لو كونترير 6 sur 12. دونك هادي كتانيولا مع هادي بويسك سي لو كونترير، صافي جات تبقى عندي 6912. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك ها هي لا كوريكسيون. ما تنساوش تشتركوا معنا في لاشين باش يوصلكم الجديد. الا عندكم اي ريكومونداسيون اي اميليوراسيون بغيتوها تكون فمرحبا بها. في امان الله.